اليوم يا شباب بدنا نسوي بيض مخلوط طبعا على طريقة مرتي، لأنه هي برأيها هذا أحسن بيض في العالم. طبعا مين اللي بدها تعطيه بين من الصورة، ابننا الصغير يعقوب اللي شفتوه من قبل سوى الفطور تبعه. هو أنا طلب من أمه تسوي الفطور، وبلشت تحكي لي كيف إنه هي البيض تبعها أذكى بيض، وكيف هو بحب البيض تبع أمه، والله يعين مرته عليه. المهم تبلش ببصل اخضر مش ناشف، هاي المرة بنقطعه وبنمسك البندورة الصغيرة بنقطعها اصغر، يعني عبارة عن مش حتى مش قادر اشوف كيف مركزة هي قد ما هو صغير التقطيع تبعها. وبتاخذ فلفل اخضر وبتقطعه برضه صغير صغير صغير، ناعم جدا جدا جدا، وبتجهزهم. وبعدين شوية بقدونس، والله بنسوي تبولة منها. بعدين بتمسك البيض ولازم تحطه بصحن تاني مع الملح والفلفل، وبتخلطه تخليط لحتى تقدرش تشوف الأصفر من الأبيض أو الأبيض من الأصفر. زدت شوية زيت بهالمقلاية وبتفرشه كلياته. شوف أحلى، شوف. ما بتحط البقدونس طوالي، بتزيد شوية ملح عليه، بتحرك فيه البيض، بعدين بتزت البقدونس. ليش؟ عشان ما يدوب البقدونس طوالي وانت عم تطبخه. مرتي بتحب تسويه ناشف جدا، يعني لدرجة انه بتضطر تسوي له شراب معاه مشان يقدر يهضمه. سوت له ليموناضة مع عسل وصحتين يا شباب.